هنالك عرس ما على السوشيال ميديا موجود معانا هنا عايش بره مصر ومصر على الورق بس، يعني لا يعرف ناسها ولا يعرف شعبها. يعني طب ما باله هذا عايز مننا ايه؟ الراجل ده طالع بيقول ان المسيحي الارثوذكسي هو الوحيد في مصر اللي يتقال عليه قبطي، هو ده الساكن الاصلي الوحيد. يعني لا المصري الكاثوليكي ولا المصري البروتستانتي ولا المصري المسلم كل دول مالهمش الحق ان يتقال عليهم قبط ولا ان هم يتقال عليهم سكان اصليين، هو بس المسيحي الارثوذكسي فقط. ولو المسيحي الارثوذكسي ده غير ديانته غير طائفته فبيديله ختم كده تم طردك من القبطيه تم طردك من المصريين خلاص. وقام قايل في الاخر كده ان هو يقدر يعمل فتنه طائفيه بين المسلمين والمسيحيين بمجرد الكلام على التيك توك. فهنبدا نخش في الموضوع على طول، نرد على تدليس هذا العرس ونجاوب على الادعاء اللي هو بيقوله. هل فعلا المصري الارثوذكسي هو القبطي الوحيد في مصر؟ وهنثبت مع بعض ان كلمه قبطي عرقا ولفظا بتدل على ان السكان الحاليين ايا كانت ديانتهم وطائفتهم هم امتداد للمصريين القدماء بناة الاهرامات. هنتكلم جينيا تاريخيا وكمان بالاحساس. من الناحيه الجينيه فالتحاليل الجينيه العشوائيه اللي اتعملت من اول اسكندريه لغايه اسوان على المصريين المسلمين والمسيحيين بكامل طوائفهم بتدل على التقارب الجيني الشديد، بل ان في بعض الاحيان بتوصل لحد التطابق بين المسلم والمسيحي المصري. ولزياده التاكيد عشان نعرف ان المسلمين مالهمش علاقه بالعرب ولا المسيحيين لهم علاقه باليونان والرومان، اتعملت التحاليل الجينيه بين المصريين المسلمين وبين القبائل العربيه، والنتائج بتوضح ان اغلبيه كاسحه من المصريين المسلمين بعيدين كل البعد جينيا عن سكان شبه الجزيره العربيه او القبائل العربيه بشكل عام. وبرضو المسيحيين المصريين نفس القصه مع اليونان والرومان، مالهمش اي علاقه ببعض. ده حتى لما حصلت المقارنه الجينيه بين المسلمين والمسيحيين سكان مصر وبين اقباط السودان اللي هم اصلا كانوا سكان مصر وهاجروا للسودان، بنلاقي ان اقباط مصر ما بينهم وما بين اقباط السودان تقارب جيني كبير جدا جدا، ما هم نفس الناس ونفس الشعب. طب ابن اللي بيقول ان المسيحيين الارثوذكس هم الاقباط بس وهم السكان الاصليين بس، ده بيستدل على ايه؟ بيستدل وبيعتمد على اقوال عنصريه وطائفيه من اباء كنايس شايفين ان ليهم الاستحقاقيه الكامله ان هم اللي يطلق عليهم بس السكان الاصليين، واي حد يخرج عننا يبقى عرس ولا يسوى. اقوال ملهاش اي صحه علميه ولا احصائيه، هي لمجرد العنصريه وخلاص. واقوال اباء الكنايس اللي العرس ده بيستدل عليها دي بتبقى بتدعم برضه نظريه ان محدش خرج من الكنيسه القبطيه، محدش غير دينه ولا طائفته. والكلام ده طبعا بيتنافى علميا مع احصائيه المؤرخه مايا شاتزميلر اللي بتقول فيها ان الكنيسه القبطيه بتفقد فيها اكتر من 6000 واحد سنويا. فتخيلوا معايا من 1400 سنه لغايه دلوقتي في كام واحد قدر ان هو يحول ديانته من المسيحيه مثلا للاسلام او يغير طائفته. وطبعا الناس اللي بتحول او تغير ديانتها وطائفتها بيورثوا الكلام ده لاولادهم واحفادهم. فطبيعي جدا جدا ان احنا نلاقي اغلبيه اقباط مصر مسلمين. خلصنا من الناحيه الجينيه، نخش بقى على ناحيه الاحساس. ولان الخليجيات عندهم الاحساس عالي جدا، يعني اعلى من الناس الطبيعيه، فهو كان بيقول انا بحس ان المسيحيين المصريين كلهم شبه بعض ومختلفين تماما عن المسلمين المصريين. I don't deny ان هم مشتركين جينيا وكل حاجه والكلام الجميل ده، بس انا اقدر اميزهم بمجرد النظر. طبعا استاذ يلا عرس، كل الكلام اللي انت قلته ده بيتم هدمه بمجرد بس ان احنا نقارن بين المصريين المسلمين بملامحهم وجيناتهم وبين المصريين القدماء، هنلاقي تطابق في الملامح وفي الجينات. طب احنا دلوقتي لما بنلاقي المنظر اللي زي ده يعني ده يكفينا خالص، احنا مش عايزين حاجة تانية. ولكن احنا لازم برضو ناخد امثلة معاصرة. عندنا مثلا ياسر برهامي المسلم السلفي اللي ليه اخ توأم البابا تودرس المسيحي. وعندنا الناحية التانية بهجت صابر قاهر البنغال، الراجل ده مسلم وعايش في امريكا وليه اخ توأم بابا كنيسة. بالاضافة ان اي بنت مسيحية لو انت بس بمجرد لبستها الحجاب مستحيل تشك ان هي مش مسلمة، والعكس برضو اي بنت مسلمة لو انت شلت من عليها الطرحة مستحيل تشك ان هي مش مسيحيه. ده انا يا اخي على سبيل المثال كان عندي واحد صاحبي زمان الله يمسيه بالخير كان اسمه حنا ده كان شبهي لدرجه ان انا كنت بخش معاه الكنيسه في الزحمه كده ومحدش كان بيشك ولا حد كان بيطلعني بمجرد النظر، ودي تجربه شخصيه. فبعد كل ده هتقول ان انت حساس؟ يعني انت وبرضه مش حساس؟ يعني ده انت خسرت كتير يا. ومن ناحيه التاريخ يا اللي انت ما بتفهم تاريخ ولا بتعرف تتكلم مصر اصلا، ورد عن ابو النصر الجوهري اللي كان موجود في القرن العاشر بان القبط هم اهل مصر وهم بنكهه، وده معناه ان لفظ قبط بيتقال على السكان الاصليين بغض النظر عن ديانتهم مسلمين ومسيحيين. وورد عن الخوارزمي اللي كان موجود في القرن العاشر بان القبط هم اللي بنوا الاهرامات وهم السكان الحاليين لمصر. وعن المؤرخ اليعقوبي اللي كان موجود في القرن التاسع بيقول ان عجم مصر جميعا
هم القبط. يعني اي حد في مصر مش عربي عجمي مش تبعهم هو قبطي. وكان بيقول ان هم متقسمين اتنين، نص صعايده ونص دلتاويه. وعن المؤرخ ابن الاسير اللي كان موجود في القرن ال12 بيقول القبط هم اهل مصر وبلادها. وحديث ابن القيم اللي كان موجود في العصر العباسي اللي كان بيقول فيه ان القبط هم بقيه الفراعنه. يعني كل المؤرخين والعلماء والرحاله على مر العصور بيقولوا فراعنه، اهرامات، مصريين حاليين هم نفس الشعب، نفس البشر. فيا حبايب جدو اعبدوا اللي انتوا عايزينه، ايا كان معتقدك اعتقد في اللي يريحك واللي انت شايفه صح، بس اوعى من شدة تعلقك بمعتقدك وايمانك انك تبقى عنصري او متطرف وتدي لنفسك لديانتك ولطائفتك الاستحقاقية ان انت احسن من كل الناس اللي حواليك. ورسالة لاي شخص عايز يعمل فتنة طائفية كان غيرك اشطر جمك وهنحكوا واحد هنحكوا بالدور بس. وكان معكم حورس قبطي مسلم، ويلا اقعدوا بالعافية.